السلام عليكم. نحمد ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إني أريد أن ألقي أمامكم هذا الموضوع من يمنعك مني. خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة. هل تعرفون ما هي الغزوة؟ لعلكم تعلمون فضيلة الجهاد في سبيل الله، وكانوا يقاتلون المشركين والكفار لوجه الله تعالى، ولعلكم تعلمون فضيلة الجهاد في سبيل الله. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يخرج أحيانا مع المسلمين وأحيانا يمكث في المدينة لشغل أو مصلحة ويبعث جنة من المسلمين. قال المشرك: فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنة من المسلمين للجهاد في سبيل الله. نعم، فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة ورجع عنها في الظهيرة وكانت أيام الصيف، فأراد رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يستريح فيه الإنسان إلى الشجرة، وليس في البرية في مكان يستريح فيه الإنسان إلى الشجرة، وليس في البرية في مكان يستريح فيه الإنسان إلى الشجرة. فنزل رسول الله صلى الله عليه وسلم تحت سمرة وألقى بها سيفا، وتفرق الناس ونام رسول الله صلى الله عليه وسلم تحت السمرة. وجاء رجل من المشركين والسيف وسله من غمده رسول الله صلى الله عليه وسلم واستيقظ. قال المشرك: كن خير حافظا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا. قال المشرك: من يمنعك مني؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الله. فسقط السيف من يد المشرك، فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم السيف، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فقال المشرك: كن خير آخذا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتشهد أن لا إله إلا الله وأنا رسول الله؟ فأتى المشرك أصحابه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سفينة. فأتى المشرك أصحابه فقال: جئتكم من عند خير الناس، أخير أن يدعو الله بالتوفيق والنجاة. أسألك العافية في الدنيا والآخرة. السلام عليكم.